الله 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 الله. انا خويا جوج الشقق اللي بقاو عندنا في هاد l'immeuble اللي في R+3، وحده في deuxième، وحده في ال troisième étage. حاليا كنصور لكم ال deuxième étage، مساحة ديال 88 mètres carrés. بالنسبة للثمن الاخوان، troisième étage كتبقى في 57 مليون سنتيم، الثمن اللي قابل للنقاش وقابل للتفاوض. وبالنسبة لل deuxième étage فالثمن ديالها 60 مليون سنتيم. انا خويا الحمام رئيسي كتعطاك الصالون، خويا الخدمة نقية، وعندك ثلاثة ديال الجيران فقط. premier étage تباع، بقى عندنا ال deuxième وال troisième étage. انا خويا ال bardage، باب ديال تركيا، ال séjour اللي جانا مفتوح وواعر، en face la cuisine. يا سلام. هنا خويا كتشوف الغرفة الاولى، اطلالة خويا راه بانوراميه، يعني على الشارع كبير. chambre الثانية بالبالكو ديالها وب les placards ديالها. وهنا خويا كنعطيك حمام ديال la suite parentale. مازال لينا بطبيعة الحال la cuisine، ومازال لينا الغرفة الثالثه. تفضلوا معنا. صراحة المقاول ديالنا الدكالي خويا، ولد عمي دكالي، فصراحة كنقول لك تبارك الله عليك على هاد ال finition، الله يعاونك والله يسخر لك في رزقك ان شاء الله. اي واحد intéressé في هذا العقار، ارقام ديالنا 06 03 74 40 67 ولا 06 69 69 02 56.